بداخلنا القصيدة يسمعنا اياها للمهجرين واللي تعرضوا للاذى الاقصى من المهجرين. نعم اكو، نعم. خواتي، نعم احسنت، احسنتم. خواتي بنينوى، نعم، ينتحرن حديثات وحق حوبة شرفهن ما أعديه. أحسنت. خواتي بنينوى ينتحرن حديثات وحق حوبة شرفهن ما أعديه. نطف أملي البنادق من ظهر بارود، الله، وحبل رجالكم وتجيب خليه. الله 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 الله، كفو. إيه؟ نطف أملي البنادق من ظهر بارود، إيه؟ وحبل رجالكم وتجيب خليها. بقت حرقة بحسرتي، إيه؟ تشوي راس النار، الله، أشعلها الصبح والليل طفيها. داعش ما أعوفك والخلق عباس، سلام. والغيرة البراسة براسي شافيها. خواتي بنينوى يتهجرن بنص ليل، وشمر يدفع شمر ويقول له نسبيها تخسه، وجلدك انزعه واسقف الصحراء، وعلي حجاباتهن بجلود اغطيها. كفو كفو، تسلم تسلم. اتخسه وجلدك انزعه واسقف الصحراء، وعلي حجاباتهن بجلود اغطيها، واردهن بالهوادج ردت معرسات، الله، وضلوع الدواعش نوق اسويها. انا زنادي المنية، إيه؟ انا زنادي المنية من ارمي صخرة تموت، الله، واذا اسحق ارض تطفر سواقيها، الله، وصيرا بالحرب تومو يا عزرائيل ما يدرون ياهل منا طبيها، الله. انا اللي يقبل علي مرات ما ارميه، ورقتل بالسما من القاع ارميها، الله، واذا سدد عليك بقصتك ارسم عين، الله، واذا طخت براس الشوفه خليها، الله الله الله. تحت الكربلاء مصرح يقولون، ايه، فزعت الزلم، يخسى والله يخسى، فزعت الزلم مو خوفا عليها، نعرفك مو كفو، أيوة، لكن لسانك طال، عافية. وفحول الرجال تشلمة تاذيها، اي والله. مدن تحت تريد مسودا انت شبيك، المقابر ما اعوفك تندفن بيها، عافية. واذا تحت المدينة خسفها بيك ميال، وثقب ثقب على الخارطة يرسمون باقيها. انا بلي فتوى ببالة طب هرماد، الله، من اجيكم عندي فتوى مراية صفيها، الله، مو فن اللي يحارب. حلو هذا، انا لقيت لك عليه حلو، انت عيده اوتوماتيكيا، انا ما اريد اقاطعك. الله يحفظك. إيه؟ انا بلي فتوى ببالة طب هرماد، إيه؟ من اجيكم عندي فتوى مراية صفيها، مو فن اللي يحارب، إيه؟ فنكم تلبدون، وعلي الموصل اخذها وبيكم اجفيها ان شاء الله. مو فن اللي يحارب، فنكم تلبدون، وعلي الموصل اخذها وبيكم اجفيها. واذا يفتح جهنم الله بس اليوم اشمركم بدي كلكم قبل بيها، الله، خنازيرك نجس، اي والله، وانا ارد اصلع بيد تلمهن لو اطب الكعبة صليها، الله، وراويك الزلم تمح انت قبت حسين لو قبت الحسن للزرق عليها، الله، سلام الله عليه، سلام الله عليه. خنازيرك نجس وانا ارد اصلع بيد تلمهن لو اطب الكعبة صليها، وراويك الزلم تمح انت قبت حسين، إيه؟ لو قبت الحسن للزرق عليها. الله. انا قول وفعل، اي والله، قول وفعل، نعم، مو لا فعل لا قول. زلمكم وكشي القالب شفافيها، ولحمكم بطعم تتذكر الغربان، الله، لحمكم بطعم تتذكر الغربان، الله، خاف انت كبرت والخفجي ناسيها. عافية عافية، احسنت. يتذكرون معركة الخفجي، إيه، نعم، يتذكرونها، نعم، نعم. لحمكم بطعم، إيه، تتذكر الغربان، خاف انت كبرت والخفجي ناسيها، إيه، بعدها الحد امس غرباني تنقر جوع بسلاسل، سد حدودك لا اعشيها. اي عافية، احسنت. قبل ترعش كنت، احسنت، احسنتم، اكيد. قبل ترعش كنت من تلزميدي تبوس، إيه. ايش تظن دار الوقت وتريد تلويها؟ إيه والله، مو انا تذلني الدنيا من الدور، إيه. انا الكلمات تدور براس حشويها، الله، وبعد كلب البعث. تنبح علي من جاي. اي عافية عافية. نعم. يم تسترجلت خاطر ترد ليها. لهسه من شردت اختك تطلبك شال وبعد دشداشة امك ما الله الله الله، فعلا سووها هسه بهاي المعركة فعلا. وبعد اخر رسالة. اي بالدشادي شردتوا. بعد كلب البعث تنبح علي من جاي، يمتى استرجلت خاطر ترد ليها، لهسه من شردت اختك تطلبك شال وبعد دشداشة امك ما موديها، وبعد اخر رسالة البايع الحدباء ما عندك شرف عفت الشرف بيها، بس انشد ردت من كان عندك عين، عينك ما بكت من شدة ايديها. الله. بدلتك مو نظيفة ووسفة شيلة تصير. الله الله. وسودة برتبتك يا نجمة تضويها، يا نجمة. وبيريتك يحط لازم عليها غراب ويطير النسر ما لايق عليها. جميل جميل. أشرف موقفك، أشرف موقفك لو بايع الحدباء واختك للدواعش كون مطيب. الله أحسنت. الله صح لسانك. الله يحفظك يا نائل.